انت افلطو خينبو تشفن على خوينكا كا حق تشفن على مالتي ስለዚህ ጽረሁነት ሆናል ማለት ካለ በዓል አፍና ይጥተውልና ከረግጥ ይሉ ከነጥፍ ይሉ ከዓብል ይሉ ገለቆም ቆም ዝበል ያለ ህዝብ ትግርኛ ወሬሉ አይፈልጥኝ አታሪኩ ዓብልሉ አይፈልጥኝ ሎጊሱ አይፈልጥኝ አሳቢ ጉዲ ነስሉ ዲ አይፈልጥኝ በእንበሽ ከማን በቃ ሊሚት ዘይ ብሉ ሐዋፋይ انا አይውሽ ራዲካል ተሰው انا ደስ ለኔ ትግርኛ ራዲካል ከማ ይሁት ተዝኸውን ለካል ቃል በቃል ግን ቆም ይሆነን التجربة ما تحققني. الرجال لذي أنت أكون الناس يكون أنت الحكاية يكون. تعال أنت يزاربوا قال زي كنا شيء أنت يسنا حسابي تأمن النتوم نينا يبهلن كبرتات يمزقونه. أسمع أنت موتي حدث هاو تجربة يزارب قال أنت يودي مين؟ بس البوليتيكا يكون مفتاح يكون أجمع يكون قال يكون. كان أي فقري لو حدنا تقول نايد فقري دخلنا فيه ولا نزبنا. ما حدنا شجري يقوله أيناي سنة حساب أفلو نهاب هجراوي ده كذا سنوت كوميتي والكشف قال لنا شو دلنا يقوم كذي لا كلنا قرأنا كبرت هذا اللون ودعينه إسرائيل ناي أيهود كبرتات إيزولوا زي ما قالت أبو إسرائيل زنقولوا أسلام يلون ما نتايكونا أبو إسرائيل زنقولوا كريستيان يلون ما نتايكونا إذا هكذا ناي كبرتات يا أسريت أزلايو وتبوتي زيادة حاجة سئنتيا إسا كان أنا يتكلم خالص جديرة تقرينيا شعات شو من تدقو أسويو تبصواتك ناي كميو ناي شعات بيرات شوف هذا فري هذا المسلمين ترى أنت شعات دك أتسوى الله هنا إذا مسواتنا تايب أنت 10 دك أتسوى الله هنا إذا مسوات 10 دك ناسا ناي بينا حلالائيو انت نايسو عاد غفل الله يو نا 10 دقيقه بينك ودلوا 10 دقيقه سويا نا 10 دقيقه تنرجلا مكني تبان الله هنا كم تبال عود هاجراونت يلنا العالم ولا قبل يلنا العالم ابغون على كم كان يلنا تفضلوا جرمن ناي دويتشلاند هاجر ناي دويتش ابجر من كريستيان يلون مالك يكون اسلام يلون مالك يكون ايهودي يلون مالك يكون انا عرب تركا وانتراسي شو 10 مليون دم بلا جرمنالو أبغى من واحد خفلو قبل خفلو سووا قال يس نقول نقولو هقولوا مني أنت تسوي هنا هنا موني جرمن ندوش لاندي وانقا كم يجرنا تيلو جرمن أنا شو حتى ما هو تحتوه معناته هاجر أو عنودي هاجر أو كبرتاتي إذا هاجر كان نيجي كبرتات أفلت أوتب نيجي بهلي هاجر أو بهلي تأمن النتا وقعوا ريبريزنت هو أجيك أنت داس المانا المانا يقدر من الزبال أب عالم كمان تتعرف أب عالم يلن كم دبال يلن كم زبالة لا كده قصينا يكون قلة من يقوم يلو أنا جدا زحانة زي سنة حساب زي ناي إرتراويان سنة حساب زبلوه معناته زي ديفاين كده قبريت خدنا جس تيرتراو نزبال سنة حساب نقوله صد تلك أنت أيوه هو كذا هجرة وقامكم أنت أيوه بين يقوم واحد الرادة ضرفتي بزعبات تكون اللي جدوا بزعبات سكريت له بزعبات متأمن له بزعبات قلدوا بزعبات مهذا والنديو فتراديو قلدي سبرة فصله السوسي لعل عام خايل أي ناي بين يقوم واحد كات الرادة لا هو أخذ جبر بين يقوم واحد جبر نشأت وقت ذلك قال عيد الديمقراطية قال من الزبال هذا ديمقراطية وين يقومكم ديمقراطية تأمنهم إذا ذلوا مينتالي تناتكم ديمقراطية أي تصورني وزمن ما ترحشكم نداخلكم ديمقراطية دو قال له أي تحسوا زي ما عمل مع حضرتك قال لي إيش كان ديمقراطية دو قال أنا عندي ديمقراطية لكم كان ديمقراطية كان فايدة سؤال لك ديمقراطية لكم كي جرمنا لك كده نروي لك كذا لك ديمقراطية علامة أيقونة قال أيقونة ما تعرفي ديمقراطية أي دي كم قدروا أنا نصلينا ديمقراطية تدلينا ديمقراطية أو منجستي تدلينا نبوشة أو منجستي تدلينا بريزنتاوي شو عينا نركبلو أبي وانا مسكون كا ناينا من مريت ناينا من حد هذه ديمقراطية دو نبوش ده تقول مش نشعته تمشعت خارجية اللغة شريعة كذا أنا وانا كذا صار قبلها بنتو اللي كان كلام قالوا له أوكي نزي سرناي كذا لا كذا قبل ما حضرنا سكيس بريتن سلطاننا طاولة جركا خيد مريتشا قبل إذا ما إذا ما قد ما سايح زمان مسلكا كن حقوها لنا خمسة نكبر لنا ده عايز بيزولون بر في خال
كحقوق دلو ديون مرغاغطو كيبلون اسو كمزكم كون علنا دايز بلكا زلمبر شرعنا نغبر دهرين وس حراي يبلي عربينا قانقا حراي يبلي اي عربينا عرقنا عرف من قصو عرفتهم قبرتين وحراي يبلي اي يبلي اي ما تراجع قومبر برافو حجي سافا بدالكو حجي كل ጊዜ ለነፍስህ እንዳታለልካ ምክንያት كل ጊዜ አንጻር ተፈጥሮካ አንጻር ኩንነት አንጻር ማጆሪቲ ስነ ሐሳብ አንጻር ማጆሪቲ እምነት መሆን ተነጥሎ ይፈጠር ድህነት ይፈጠር ድንቁርና ይፈጠር ሕጂ እንተ ዲሞክራሲ አለው ይልካ አምን ኮይንካ ናይ ሻዓት ያዛገዛዚ አትብል ኮይንካ ኦኬ ሓደረ ሻይና ሞቲ አፍቱ ማእከል ገዛ ሓሪ ታገብራ ዋና እዩ ተፍቁደሉ ወሲዩ መጋበራ ላይ ገለም ኮይኑ ፕሮፌሰር ላይ ገለ ኮይኑ ናይ ገለ ኮይኑ هذا كذا جبراي دلات جبراي وانا قالوا يا كفكتا تفقدلو هجي زعمت كوميونيتي ايكون زعمت حزبي يكون حزبي نبر as the politics as the ideology دين ايناي سنه حساب هاجراوي وقعاوي كبرتات يختل يخون يامن زي احكم لسالو هجي احنا نبلا لنا بزي وقعاو كمان تسقوا تقولوا قال تسقوا تقولوا نزلنا هاجراونت نزلنا هاجراونت በቃ ሩቅ ገጠራት ገለ እንዳበሉ አዘዘም ነው ቀበለታት ክሽቡም ፈትነው አይሰለጠንኩም እስቲል ኮሙሲ አለና አድናት ይለካሉ ወላ ተጋግዲ ገጽ ጽሕስ አጥኻቢና ተኻቢርና ነበር እስቲል ሕጁም ኮን ከመር ኮይና ምስምክ ባር ዲምት ሕልሳር ታይ ዘራህባሉ አና አይዲዮሎጂ ምፍታል ተኻባርታው ተካባበር ወይ ተከተካባበር ተንካት ምስትጸግሪ ተካባበር አብዱነት ምክር ባር ወን የለ ድኻ ቆማል ለማን ዕቁባ ለማን ወረቀት ከይጋስ ታይ ምክባር አለሊካ ታይ ፍቅር ቅርብ ለበሊካ سرق كيف هنا دخلنا التلوث تسرق كيف تقع ويتحسوا ويتقتل ترجع هجي نكذب بارك حزبنا ناي نكذب بار سجن حتى مع عالتي سمعنا فلنا ناي حدنا دخلنا يبلون دي دخلتنا زي اللي عملنا زي كل لهم اي تفعلنا نص سجن يبلنا سجننا حطو هاجراو عود اي تملسن نوع نملس ابز ملسنس يو خوزلو زي هذا هذا بقى تدري طلع كده بعد تدري ስለዚህ ሻዓተ ዘሰውታት ደ እንተ መስዋዕት ደቃን ኒ ሻዓተ ቸታ ገይሮ መቆና ካብ ሸጡ ካዘለው ትመቆሎም ከንጋ ከምዝ በኋላ ገራው እንደለ ከምዝ በኋላ ዝታሽ ነው የለ እሱም ዋላስ ከምዝና ከአምኑ ከምዝና ከንተ ዘአምኑ ይልካሉ ሳለ ሀድረ ዘሐካ ሳለ ሀድረ ሐይልካ ሳለ ሻዓተ ሰውይ ካዘለሽ ነው ኦ ክሬዲት ይሆን ከዞም ስድራና ዞም ህዋትና ኢሉ ምሳኻተ ድካላ خلልካ ምሳኻ ዝስዋዕ ምሳኻ ዝቋው ምሳኻ ዝድግፍ እንተኮይንኮ ዋንተ ቆልዑ ደላ ለና ሀገራውነትና መጪናሎ ካልካ ቀሲና ካልዕብር ያخذ ትኸያ አብስኩም አዚ ጓልኩም ሰሬቱኩም ወድኩም አገቢርኩም ክትቃውሙን ክትድግፉን ደም ልብኩም ተሐሊኩም ከለኩም እሰም ገሊም ዩኒቨርሲቲ ማሃሩ ገሊም ትጃራ ማሃሩ ገሊም ከሰናኩም ስምስሩኩም ሽጥኩም ከመባገ ወንዲኔ ምን ዩ አብይዶሎ ሕሙም ሀገራውነት ማለት ስለዚህ ምክብባር ምትሕስሳር አይኮነን ምእማኒው አየናይ ባህልን ክብርታት እዚህ ሁሉ ሰላ ሩح ከይተካስ ጉባኤት ገብዘልካ አየናይ ሀገራው ቋንቋ በዚህ ርኢቶን ፍቶን ተጥቀም አው ርኢቶ ዘለው ሰባት አለው ታብ ገብረና ነው ክትحب ሰማለካ ክትحب ሰምተን ካትጎድፎ ለካ ነታቂባ ተፈኩርካ ተደድኻትፈው ስለዚህ ኮሙዝ ባህል ነው ውሳኔ ክውስን ዘይክ الፖለቲከኛ ከርተት እንዳበለ ገለ እንዳበለ የማን ጠጋም ክብሪ ዝነብር ምንልሶ ለሱ ከነማ ጋላ ታግዜ በዓል عمار ከነቦ መስከ حساب ምናልባት ሹሊ حساب ታሊ ወን عفا عمار ባቤርትራ ዘስርሕ እንታይ ኢና በዘልና ሐጅና በዓል በሳለ ገደሪቶ ማህብ ዘይኮነሲ ምስ ኤርትራ ዝኸይድ ፖለቲካ አይዲዮሎጂ ሲ እንታይ እዩ ነታ ሕብረተሰብና ነታ ህዝብና ዝኾንሲ አየት በየና እንተ ተማሓደረት ኤርትራ ዝሓይሽ ኢና በዘልና በሐራብ ናይ በዓል በሳለ ገደሪቶም ትብትቆሉ መጀመሪያ ግን ተርቶናን መልሶ ኤርትራ ሲ አና ፖለቲካው አይዲዮሎጂ ዘሰማማዓ فلما كنتي زراخايو فريق الله في تقرنا حجي تقرنا مرحيو تقرنا في انتشمو مرحبنا تقرنا تقماني لإفتر كدميت بلان حجي بطي زراخايو في تقرنا تاي بنيرو دسالة تقرنا في حبلالة يخونم تقرنا أما حبيبي تاي بلا لغم أصلك أنا مجمري أنا كحساب أغم الدهرين دسالة ريطاقات تدخل حسا جامعي بلون جن إرترا እንታይ ዘዋጣ መጀመሪያ አምሲ ኤርትራ ምስቲ ፖለቲካው ቃውማና የሀገር አስተማሚው አምረና ዝኸል ናይ ፖለቲካ አይዲዮሎጂ አይናይ ሕሸና ባህር አብሳለ ደላይካቱ ዝኸል ሀገንታ አረና ደላ ዝካለውን
أغايري فيه بكو دسالس بزخت من راح اللواء إرتراي جوزلو إسخاص ديناي كت من راح اللواء تبل إرترا مجمرة أنا بتشمون طيب المسيبك أنا إرتراسي بتقرأ من راح اللواء معنا في زواج حياة إرتراسي تقرأ كأتي تشمون كم دي بحرف تخفل الله نية إرترا بحرف تخفل الله في تقرأ تزيه لون يروح زيها إرترا زجر ما كإرترا مسألة لو تنيره فلتيهم كلهم ولا بوثاكم يفلتوا تقرنا تبخالكم معنا كيو أديتا تقري نري كماندوس نا هاي سلاسة أوصل أسروا كلو فريق كلها أديتا تقري بسوا قبلوا من روم أبشارع إذا بوثاكم كله فلقوا أنت يا خملو ما عندي تقرنا سهم ما تاي خونن تقرنا كم تاي خونن يلكم ما تاي متقولوا تقرنا تاي غير لنا يرترا قدام ما يسووا خفل لنا يرترا تقري لو ما عتابكم ولا يخاض السخم أتي هاجر فلا مفرق كلها بتقرنا هاجر يرترا هاجر تخون يسخلني كسب لو ما عند تقرنا مرة حلو بحركات تقرنا في حزبي كمدي في قانقات تقرنا في يرترا قانقات تقرنا رايو أتي تحلف الناس تقرنا حزوات سلزلوا يتقرنا ضرب دلوا تزبي معنا كيف تويتي كم دخلت ولا دخل حقيقي أتي كيف تويتي تقرنا ضرب دلوا فتيا خلنا معنا كل شخصي أتي هاجر ولا حدا محراين كم ذي ولا بحروت تمرح نيرة هذه إيش عمت هذه ثلاثة عمت بمحراين راين تحكم نيرة كل بس محراين ضربت نيرة كم ذي ناي توجه حاجة زراعية ستي رومويم جنا تي قدم تي تشمو تي هاجر بمحروت مرخص رزمر تيسبو ولا تي رومو تي تقرنا تي رومانا تقانقنا تبدي فوسي أنت شمو يزرب زلو أم حرفني يزرب زلو حاجي أنت شمو كي مسلكم كم دي تزبط تقرنا تزربه معناه تي هاجر بحلف تبص حكم يا قلب في مسلكم بحلف تبص حكم يا تي هاجر لأن تقرأ كمان زبط حيل لأن تي هاجر لأن تقرأ تي بقوم تعال كمان تي ولا بجزء قرأت تبص حاس لأن تقرأ جزء يخونن تقرني كلنا الفرقين ذي إيش كتقرأ حد أنا بصحري سبع شعاتن مئتاوي جيز تقرأيو أما عارف كتقرأ حد بصحري أربعة خمسة مئتاوي كتقرنيايو سمعني الله هذا عمار كلنا الفرقين أنت فلكان حجي تقرأ أنت تقرأ فلكان حجي تقرأ فلكان يأتي هذا الخاص يا مسكلا أنا ما ولا تقرأ بقولن سخات بقول ذا لخاجن وتي بوليتيكاو سنا حساب ساي غمتنا نابنت بتقرأ تمحضر الله تبارك الله كلها كم تقرأ بحدث السماء ملو أيكم من بوليتيكاو سنا حساب سي أنا أنت هنا يا حيش أبي إرتراسي نعمت أبدو سجاز قطر يوزع لخ على مناويت كتكون على لواتي هاجر ሃይማኖት ዘይብሉ መንግስት ኾናሎ ሃይማኖት ከአና ናይ ወልቆ ደና ይገብርት መንግስት ግን አልማናው ኾናሎ ህዝቢ መርጥ ሃይማኖት ከአ አብ መንግስት ይዱ አይወጡን ብላሎ እስራዕጂ እቲያ ኤርትራ ኦኬ በትግረ ኾናሎ يا ربي أكافنا حجين تاي أنا تاي من نفرت ሀገር ተዓማር መስለካስኹም ከም ዝገለ ዘይኮና ሓንታ ሀገሪና ዘለና ብሓደና ክንነብር ናብለና ናብለና ይብልካ ተሰማሚዕና ሳንተ ዓድኽ ነብር ኣለና ክትምዕብል ድሕር ኮይና ክትዓብት ኮይና ከም ትንደልያ ክትኮንቱ ኮይና ከምኡ ተራ ኮይና ካጽለይ ንስኹም ከም ዘይገበርኩም ገለ ይኮን ትግርኛ እንታይ ከፊሉስ ትፈልጡ ይኻስኻ ንዓኻ መንጋር ያድልየካን ትግርኻ እንታይ ከፊሉስ ንፈልጦ ኢና ንዓና መንጋር ያድልየካን ግን እስኹም ከምዚ ክንብለኩም እስኹም ከዓ ከምዚ ክትብሉና ሲ ኣይኺደና እኔ ሃገር ኣይገብርኒ ሃገር ዘግብር ሲ እንታይ እዩ ሓሳብ ኢና ክሰምዕ ዘለና ንሕና ፅለይ ችግር የብሉን ክንፀራረቕ ንኽእል ኢና ሓሳብ ግን እቲ ኤርትራ ሲ እንታይ እንድሕር ኮይና ሰላም ዘረባ أنا قرارك يا الله عمار كان هو أنا سوا غيرن كم تقبلان غيرن قال نيركم ما أنا لا بيك نقبله بحث جنبه قال أي شيء سوا زي ما تقول سوا بهلاو مستنا كوي عمار بهلاو مستنا كنا كوي سوا كنا إحنا بهلاو مستنا نايك ماندو فايل سلاسة بقى مقبلهم نيرم تخورس التايم مغرقة وكنا عيل سلاسة خلاص بقى كبار كاري خير عيل سلاسة عايز دليلاني نازبولو خامان تهرب خو مخيس كان الناس كانوا متخان خلينا بقى كم زبورو زنوبر شكري بقولون كلامون الزاربينا إيشاس مرة حبة تقرينا يسكت ثانية إيشاس مريضنا يكون عندهم مرة حضرنا
كلاي سياس تقرينيا يلي فلتني وكذا يلي فلت ولا كذا أمحري فلتني بعده جلبيات خديني نار إيران فلت البنا ثلاثة خديني جت أباب جيرو فأتعدى خدان قال جيرو إيه نعم مقرر إيه كمان ناس عمر سايقول وكيلك أنا إذا وتادراو تكال بحيلي مرة زلوا بعد رمضان كا بتصوتيهم بعد مصطفى بتصوتيهم بعد على سيد بتصوتيهم تاخذ قبره مهانة زيهم نبي قوس دمي اليوم أبتاع حلا سنة يلا سناتكم عصبات يعني نقولهم هو أنا كنت حاسس اليوم أبتاع حلا ثاني وين مثيل كعمر إلى يا موزيا إيرترا خسرها زغلها بمع إيديولوجي إيرترا سي بخمسين دحر غيرها سلا ولا نحن ترايك المرحينا بلنا قبل بيناي نعم نتعينا إيديولوجي أنا بنتاي زمنا مثيل كفريق كلها معنا في بس تقرنا سر أنا فريق كلها ولا في أبتاع حلا سنة كفيرو معنا حتى قبل سر زي خالي أنا بوجنا أنت من مثيلك إذا كنت أنت خول منا فريق كلها بتقرأ صحيح لك خمسة حجية تقرأنا حجوا ذلو بتقرأ صحيح قالوا ولا أنت تقرأني ولا أنت كريستيان يقول أنت يوم قالوا بهرك أنا بتقرأ معنا فيه فريق كلها زخونة كم زي بدل زخونة بهر كم زي بدل تقرأ شنو حوات خلوا وعربينا نزل زبون له مسوم كم يكتب سوا معي خان عمنا حوات خلوا أصلاً أنت عرب المتاي طليقهم ما لهم مسيح لا صوم كم يكتب سوا معي خان بتقرأ حراي لك ما أنا تقرأ يقول عمار لحظة أنا حراي لك له تقرأ يقول له نزاروه أنا تقرأ قبرة تقرأ يقول لهم كنت أنا دسالة قال له نزاروه حراي لك له أي تقرأ حراي ما كان لنا عرب زملي حوات كانوا مسوم بخميك تسمع معي خا ويك بعرب حس كاب وطا كاب تقرأ نو أنا تقرأ لي هذا الله قلنا أنت بس يلك صهم نتيجة عرب تقرأ لا عمار نتيجة عرب زملو ده كتقرأ شيء انتهي مدرسة عربكم قديشكم ناس تقرأ موسيقى مالتي يا قلنا سامعنا لنا أصدقنا لنا الرسالة قلنا سايب فيك الرسالة في تسألنا إذا رسالة بعرف سايب فيك فلما تعرف لا أسلام خير يسمع فريق كلها معنا أسلام ترى نا أسلام ذو كل خير يسمع فريق كلها كان سايب فيك كان سايب فيك بعرف تشمت بيرم أنت يوم شمت بهرات مورا بهرات رزلوسي بعرف كتسمع معهم أنا كعبرونا يقولوا يوم كده كم على العيام عرب سمع واحد انت يزار والله انت يصاب ما بلك الله شمت بهرات حادث رزقهم تعرف هذا يقولون نيو هذا خير ما يقولون ريها تاني يقول برزان حمالتي السونسي نعرفنا فوق إن شاء الله تنالوا على ريها تقرأ أي تقبلون هم نفلتنا تقبلوا لايفات نكتاتولينا بعرب نسمعينا بتقرأ نسمعينا تقرأ أي عربي هم تدلوا يا تقرأ تبلا زلها سها أي تقبراني أنا نقرأ كاسها عربي ما حجانا تقرأ لا تاي مسيلك أنت ما قصدت تقرأ خولسي ما جوريتا يدلون أنت ما أي كل يوم مثلاً تي لازم تقرأ بحالوسي ما كذا زاربنا لازم دماينوري مثلاً تي باريا أنت أيدو حلاوة أيدو قالنا ولا تقرأ خند قد فوين تقرأ أوتوماتيكي أصلاً عرب ناي قليلا ناشناليزم أو يعمل إنتاج من تقرأ زرعموه مخلاص عقلي بلو مقالة يا تقرأ بداية تقرأنيا في وقت يقولون تقرأ بداية تقرأنيا كرينا يجزء أجدف هذا راو نتخوض فلما تعالوا لني مخلاصو زيادة أمان الناس نتهاي مانوت كهوي يمزق السوا حكيوها إلي سلزي بلوم قال سلزي بلوم ترديها حديث تقرأ أيوش كان سلوه ده أنا تقرأ مخوض تقرأ ناسي إلي دامن نبا حقوي إلي دامن ترديها أيوش تي وزانا كباينوي دسلاني زيادة تقرأ تخون مضال تي انتاي دسي بلان قل كندي percent تقرأ دك بدخلهم قالوا سهزاب دك تقرأ نناي تقرأ من الناس نناي تقرأ دحروايتا نناي تقرأ ودبات الناس أفلط أيوه يقبلوا يواجع يخفلوا إيوه ترجع زيادة حديث إتناس كدليت دسمني كل سب دليت خذ قال جنكون الناس كه حديث دليت نكون الناس إن تزي واسيب كايو فالس يدخل حديث حد على غاز like كومفيت هذا قال حسب عارف تخون حسب تقدر تخون حسب التقرينات كتبت عند ذلك الشيء اللي ذلك هترس نور صورة قانا نرجس يبلك حدي بدعوة نصور الناس مالفين عند ذلنا ترجع حدي تقرأ أقعد يعني تقرأ والدبات يوم تقرأ تاريخهم قانقهم حقهم فيدولهم كلمن سعهم قلنا اليوم عبد مدرنا أو يتفكروا
كاب سعودية يمسي كاب يمن يمسي كاب هرر يمسي كاب صومال يمسي حجي اليوم تقدر تبهلو هذبي نتبهلون كبرتاتهم قديفهم عرب كوينا ميم أسلام كوينا ميم ترجع كاب نتقرأ كاب نتقرأ للسان تقرأ ني اللغة العربية تجمعنا إلى من دامنا حروف العربية تجمعنا إلى من دامنا والدين الإسلامي تجمعنا إلى من دامنا إنهم تغيروا كيروا ترجع بوليتيكا لها تأمل إنهم ني هايمانة تنبر نخبرتها أيقونن كوي جي تغيروا فرسام نيرزين تسعيروا مالو مالك نحنا هنا كمالتي نزقان قومي نتفيدولومي نتمسحفومي نتتاريخومي ولا باتنتهم مرتي تقرأ تسلسل يعني هنا العرب مثلا إلى من دامنا كبعض العرب جزيرة مثلا قال ملي لم يبدأ جيب لي نيلاوي أنا بدك أبغى لم يبدأ ترجع هجني بساتي تقرأ يكون صنبوق ده سيلني تقرأ مالك تقرأ مالك هذا خبرتاتي ما فطروا زانت خبرتات ودبات الناس تقرأ هذا لين كم تدبات يلا بس نزي حق النقحات نسكاد النقحات حق النقحات بين هذا ريكتا يقرأ هذا ريكتا يتينك في حساب نيرك مثلا نتقوم حدا نيره تطلع صالح ابا اصلا صادق انا نقول ابا اللهم كاي جمرك ما تم فلان بروخ انا بكاينا عدل بكاينا ظهر قضيه لك انا بكاينا شكري بالناشر خلاص التحلل ايش ترى عرفت غيب الكام بالزرار التحلل الزرار نخلي نابشر الزرار شكري بقول اوكي سلام والفنان كلكم بي دخاله عمار تجاي كلهم أبدي كذا زلكم سلام لا محمد مرحبا أهلا وسهلا أهلا وسهلا كالي أبتهاجر هجي أكباو حزبي أكباو حبرة سبي سواء مكون قصاني كون أبتهاجر دون برا أكباو حزبي كلايكا بزو حشي جاري كونن نتي أبرة ترازول حزبي نجتم محاضرة نفتم أذنه بزو حشي جاري كونن نجدا رسول تم أذن سعيد حبرة سبي بزو حبرة سبي دي بزو حشي جاري نجتم محاضرة شجر بزو قالوا أين سلني كلاي حجي نسي زمناوت علم ليبراليزم نتي يزبك مؤذن يكأديو إذن دحرجي صاحبينا صاروا ليبراليزم طبعا نقول أجمع وحيدي فترة خيري أبتح بردسة كل شكرات فترة خيري أبرد راجين إن دحر تمثلا حق أباوي أنا متوكسان حق أباوي يعني دحر كوينهم نجزا رسوم كبريتات أمن رسوم كبحلو حقيقات إن دحر هاليوم قدينا يكون ليبرال حقيقات كنانت ويكا ديمقراطيك وي سوشيال وي كوميونستاوي حقيقات أنتينا قبل أن تهيز بهنا سبنو مناتو أدمرت كاب عدها حقيقات كبريتات نايتهيز بهنا هاليو كاب إتحقي أما عبيلك تي كتابة زغبو عند تريسكا قوستك زغبو بكتابات دمسوين سوشياليزم ولا ديمقراطيك هم ريبابليكاني مستفر عليه حصاب نيري كتابات هنا هذه كتاباتنا إذن أنا يتهز بي حقيقات كبريتات مساراتياتا نتهز بي كمؤذنو نتاغير كمؤذيو زخل حقيقات غيرها نتهز بي كمحاضرو تخيلك طبعا يتاوي كابتي عدي كابتي هزبي نالتي يزبلو كبريتات مساراتياتا حقيقات عنك دعيو نتعلم تربصا معك كرادا أكاك نزيني كاسدين 300 ودي 20 ودي نتعلم ابن الفيديو أبسباو نسلاجي كالي هذا استفر عليه نتعلم ذراهي بيكا نسحق علم ذا كراها بيكا زخل حقيقاتها توصل لتخل نسحق علم أب علم كساد زلنا أب علم تفدينا كالي مسلك نحسل زين علم تمزلو إن عالماوي حقيقة أنتي هدبي نتعلم التفوت اللي تخل نسحق علم تسامع مالي كالي أبدا حجي زي الرأيين اللي نجرا له أبرتها تكون زجبا بفلايتي أبدا بفتحي وعلى هذه وتيجي من بعرف حن ساكن الدرابلو هنا حاجين البرنيريكا كيف تصلين ده الكوين هذا وتصعد تماني سي ولا وين أبجل جل تعزز كلام أبجل جل أنت شو متجبر كا لتور درس نلبونان هنا أمور الزلوا من إسحاق كونن هنا أتش
سفلوتي مثل ما زبال يلا كونوا نايكلني ولا ببيولوجي متعمما أين تقلني ما يوم أخير ترى زلوا حاجة كسرحنا زغل بوليتيكا وسنا حاجة أوكي أبا حجي أبرترا كابتي حزب تركيز كاسات زار تنسالوت حزب تا سنلبونا بحرين حزب أرترا مستقالي بحرين تمساسالي بحرين لوجي تبيها أبتحبر تسل كاسات من الله أبي حزب من الله حجي هلي زبالة بحريات كله يفعل بحريات كاير بحريات جن أبجله جزء نسخونه تاسي كاير هلي يوم ستمنر تيجي مسبة عبيد يو قال أنا قرأت كرأيت أبي حزبنا إرتاح عندي حرينا جن لبونا تمام زنه زنسجن بحري الوقت بالتخيلها كلاي لبونا ون لبيزا حدي هبرة سبي بكل شيء عند حريقة أبتي ناي حبرة سات بزح شكاركون أبولوتيكاو جيم بس الله أبناي كاتيجي نوع جزء أبتي حبرة سات سلوا زجاجة أبتي حبرة سات ولا أبكله سلوا جبرة زي كاله سيج أساس فترة بولوتيكا كنا نرى نوع جزء ترائي ترجع حجي إذا نجار كعريض زتائل إنتايو نبحث ترى أي مهارات زبادة يكون أدليدي نبحث زواجه من هذا بزاد نبحث زواجه ثلاثين دحرنا كحكا نتسأل عليها ستعالي ولا تفعل ننجد تفعل نسبون كتمازين كان نسبون كتراد أرلو تفعل أرتت حجها أرتت حجي كزيجين وقناون سمعيطاون سنة مرنبر ميزاناون فتحاون لبنان نجحتين يريجلو أيرين كابا جميل كمان حاجة كزيسي ما كلاوي كوين كاس تقربين دا فتنكا إذا أبكون هذا أنا حكا دليل نبتي وجنا وتأكيد إذا إذا كانوا كلي حاجة إذا سمع إذا فتقاطر زي ما قال هذا عبية شيء لنا حاسي لنا مالتي من هذا نتعلم ما خمان نتصور النت تلذي تجبر كلا إذا برد جبوا قال تلذي أمنو أبدا إرتا حاجة تمالي من الله ثم أكل تخيل الزنبرات كنذا حدث استقالة ثم أبعالين كأسفال لأن هاجر أوجه حزبتي أبدأ حجي زي أبدأ بفتحي وصع كل ولا قال جانكم ولا ترى تبرئون ولا برهنا تايو ونسوانه تركنا حمد يوم وصعي سلسلة توسعنا عدو من الزدلين برنا سلسلة توسعنا عدو سلسلة أيقونة إذي جن مسيمان يقولون إنت عايز مسيمان تفيو إنت عايز يجبر سلسلة أب كالي نو تخيل أبتو تيمون كونه غير كوبا زخيل حاجر هكاله دتي زبالات حاجر هم تقتل زخيل إذا حجي ترجع إزولني تيمان تفوق أرسجين حاجر يمكلي جبنا هنا كأكاد كده نستأثر سبات في فاتوريو إن حرات كنزو كونه ساكن دحر نوسو بيتي فوق زمان إذا إذا حاجر ون تيمان نبذل بلو هزبون كنزي تعامل من دحر ترى يقول بدأ شكرا تيتاتني هذا مثلا زوج قبوطة أصلا تتوقعهم تنكستان زوج قبوطة تنكستان تتوقعهم يعني كلاي إذا نجارنا ينقبلين نازلين دحر كلهم هذا نجارنا السو تكالي سو زتعوته نمكن أيو هاجر تصرف يا كورحاو إذا هاجر يتصرفين إذا هاجر جبار متى إيمانية لنا دم بتحكي إذا كنت هاجر يكون ويا تيجي بدأ أنا تقاومي أب بوليتيكا وغلها خبكة وعل بيجدل ولا بتمان دحر وعل هاللي كاسي سلمتها خاص أمنا نويك أمنا كازلني أوكي بدي أب نبوليتيكا بدأ يكون الحجة العقوانتي بوليتيكا نحبه موجود بس
Thank you. فقازقي كمل هذا إذا عنده بعض الحالات التزاربات نبرة زربة أبرترا ولا ودعينهم بالتزاربان إيران أنا شو من تبهرات يجيك ده شو من تبهرين ده حرت تبين ده حرقين تا أتمنى يصير شحات تبهرات ده رجلين حرقين إدوم أرشاي ده حدشتي سيدتين هذا وصلتين هذا تقولون ما درت رازق أتون ده حرقينهم ميتين عسران جلن زهون أبدي فيها شيئين 9 من 9 ثلاثين أبدي فيها رسالة تقدر توصل تجارب اللي كاتب تقرأين درت رازق مسلم إن حرتم رشايدين تقبل كيام نعون أي تقبل ويك أن تسوقه من هذا الصغار رشايدين حرتم الزفوك أصلا شيء 250 شيء تجارب 250 إسرائيل سجن إسرائيل وصلوا نعم كان تقبلوا لمهنياتنا كلا أيكا رشايدا اليوم تقولون لها زي كنا إسرائيل وصلوا بس يزولون تجارلوا بإيرترا of course yeah 9 سنة سجن وصلوا ميتين قال شيء زمان تجار ميتين إسرائيل اللي يدخلون زكاة سجن إسرائيل هذا جبت لنا رجعنا كحول الزارة هذا دكتور إبراهيم سراج زربا يا قادر لا دكتور إبراهيم سراج كزارة كمان يسمع أبوان زيا أصول أجمع يقول مرتبطات النزارة ولا نخيلنا الله حتى يقول أنا قلت لك إسرائيل قال شيء حكومة طريق ماذا أوكي قولوا هذا أفنان زي كل كان تقرين أنا متكعي هذا يكون لا حتى الزارة والله هو ده حق ندلع حتى بالتخيلات أجمع يقول ممكن يتابع كان دهري محمد ساي مسيرك واي نوت كولا أنت توابوسي دهري غراواي كوينو نتصورانا مريحة مسيز بحال سبن دهر تقبل هاللي قاسي كم متجارب دهر ذي قلنا توسكيدو ما غير تراسي بهمي مسرع شايدا تتحاجز إني أتصور دهر كوينو يومرو تجارب دهر ويحان يروم تقبلهم هاللي قاسي قلنا زوسلو تجارب ذي تقبلوا المخنيات انتاي رجع إن حكومة دخلوا already هذا محمد متورر هنا إيشتي كانوا كحالك زي كشاف كذا بالله تجارب لا ما يعني بس عارف اسمه أنه غير يسب كي تبدو كي نبزح ببالي كبرات عوات بس كنا تعوتا بيكون وهذا كنا جل أنا بس كان بلي غيرها ورد يكون سديدكم زي sorry أمم بتطلع بلي أنا ما كنت زي كبر أنا ولا حدش أقدر أتراك تسديده زي كنا زرها بس سبسبي من أتصدقنا النبر لنا سبسبي ولا لكن نتحفظ ونتصل هذا فمز من التابلين سمو خانة تسديدين فرارو وصيفون هذا النزيو نحن غير نبر حد في مهربي كم زي كنترمان ده سراحني أو كم زي غيرني بقول كهاي كنا بقول كها حاجة تبالي لنا هي ليس سبات يا حاجة بقول كها توصلوا وصانة ده هربون كها كل سبات كا بقول كون توصلوا لكاي تلازم نقول وصانة ده يكون أبغى فينا نستفاد يعني ركا رشاي داسي جل بيا عربي معازي عربي نا عربي يكون فينا عربي نا أسلاميا سندت نا تقرن يكون نا كريستينا تلذي سندت معازي نايتا معازي عرفتي زهانة المهنة نا كريستينا هاجريا بالبلد كتر كوينو نا إيرترا نتوما أسلام كانت ترتيا إيرترا نا كريستينا هاجريا خلاص تقرنيا زبل كبريتات الله إيش كبريتات كأوريتها كبريتات لمن تاي العلامة سيلك أنا كون ترى إلى موسيقى قبولة دي إلى لا تايكون كنز بزلهم لهري نعم من شوي ني ودعينهم يفهموا اللي كانت خدتني ركا وكومون تعري لهم موسيقى أي قبولوني قبولي كلني عارف إن جبرائيل ما عاد تعرف كتيرهم قبولوني أي مني قربني نعم كبودعينهم دسالي قربن بدي قربن من هذا إتم كبلو ديديو إذا وصلنا زمان كم يوم تجاكي خايف اللي كنين يسون فرجع تقول لك يا سيدي خايف اللي كنين أصلا حتى ما بتحسهم دين بهاري اللي أقول يوم قبل الزين زاري وش تو حادثة بين السكوين ذكر بكان ده كوين كتالي هاي نص كوين ده حركة لوكاسات شو النسرادي سلزي إتاناتو تخبروا له فتيها تقبل أي فتيها كا ويتكالسو ويتساعد كا بتسلدوا لي اسمه هذا إذا زامن رجع هاي الزين الساقوين كانوا كالي سلسلة أبرتها بيبقى نبغى تعدل تذارينا بيبنا بخا
መጣ ከዛውለታይ Thank you. No, ti zarabatat nabti kali angkot ndi khoydu tadika. Ati naik hager ina hanzar tanhna. Sabshin I don't know. Fancy ናይ ሕብረ ብሔራውነት ተባሂለን ሃገራት ተፈጢረን ሲ ኣብ ዝለዓለ ደረጃ ዝበፅሓለዋ ዶ ፍናን ጃኽም ልሰለይ حتى يكون زلع زلخ بيبعنا نبعلي من اللي زلخ يلا أنا أقولك حبيبي يلا إذا عاب حطوي يكون بلولنا عاب حطوه من لسه لو حطوي بخمسين خرج لنا كسر الهجر كفليتنا لنا عاب حدث زي رجيتا عاب كل تفسير الصغيرة كسر حاجة لنا أقول لها أنا الناس أنا داد لنا حجر كسر حاجة نغلينا الناس كان اللي خاص يسرحني سلزي فتحنا متينا نبذلنا زي أنا يخسر حاجة لنا هجر زي عاب حدث هو بالك أشرحني هو يلن انت حاليا كعب مالسي حاد سرعه كبرتا زلوونين نعمنت تنجيرو كريستيان كبرتا زلون كم بعال سويسرلاند قالما هيجي استفالا بهيرات غير يبلو اب 3 ساعات بتاع بهير زلوا ግን ናቶም ክብርታት ጂዶ ክርስቲያን ክብርታት እዮም ዘም ጂዶ ክርስቲያን ክብርታት ዘለዎም ሓደ ምሕደራ እዩ ዘለዎም እቲ ናቶም ምሕደራ ካብቲ ጂዶ ክርስቲያን ክብርታት ዝወፀ سرعة حقن كبرتاتن سنلبونان يمزلوه زيهم كفتر فؤليهم حجي إيرتراويان بحادة تخابيرنا ننبر نيرنا ما عندكم تخابيركم تنبر نيركم أبي منيو يتراسي نمجي مرتاق دي 9 سنة نحنا من قصينا كيرنا كافشيحن شو منتم يتن 9 سكافشيحن شعاتم يتن 9 حدن قن دي جزاعتي نحن محادر تنحنا بس هم جزاعتي زبولنا نحن محادر تنحنا كنمشيحن شو منتم يتن 9 زنبرا قن من يبي يرترا عبلالي سراوي زنوبرو منجس وينو زم حضروا زنبرن يرترا من يو تركوا متيم بقالة زنبرة محمد جراني متيو قال متيو من يدم حضروا انت خوينا شو بحسابنا حبر على سراوي زنبرنا انت نكابر كينا واي سراوي زنبرنا يا حبر كل مش حنشو من تميل كل متليان متاو اي نبرن من يو زم حضر نيرو يترا ملو وين ايمن سراوي نيرو من ينيرو ابي يرترا سب فلأني خل فتوانا خل قال خل أبي يرترى سلام زلوا زخون خوينا زيله ناي تقرينيا ما يوري تسلا زخوني تقرينيا زبز حسلا زخوني ذي حكيا زغلوا مستركي زوجانو مش محمد جراني زوجانو كو ناي لم قبيلات هذا أوكي سلا زنبوريم حجي انتهي مثلك زي الحدار برينا يزين فلسي حج محمد تاخرنا طلحت سنلبنا لا يثراوان كله ابينا نفضل سنلبنا لا حدار برينا ينارا انت نفالت وينا سيتاهو تغري زم تغرينا هنا انت خويا بزيهم يا زبلك الله حجسي كم دي حوار سنلبنا زلنا ما حوار محضر زنبرنا حدا بقى حزب زفاتو زنبري قال ابينا فالت ابينا نفالت لا سلام لا እግዚአብሔር አብየም ላደት ብላይ ነበረከን ወራተም ዝፈልጡ سلام እግዚአብሔር አብያት ብላይ ነበረከ እጅሲ ዘየለ አይተምጡ ንሕዳርስ እንታይ ስንነበላሎ እንታይ የማሐደር አብጨው ዝበለ በረኻ ይዘሎ ሕዳርኩም እዩ ናራኹም እዩ ራሻይ ደግሞ ይፈልጥኑን አፋርኩም እዩ ከመጀመርታ ኣብ 52 ኒም ሓደ ሰብ ወክልና ዝድም ሓደ ሰብ እዚ መን ይዝባልቲ ኣብ ባንዴራ ዝኾነ መን ይዝባል አቡኒ ገለ ዝባል ሰባይ حجزي زي نبره خمس نبره جناي نمطايو بمجزات تمحدر نيرا تمجزات غا بدنعوم طعمم يزدوا نيرم يما حضروا نيرم كالي مستغرينيا واغا زخل عقم زلو وسي نارادي حدار ديو ودابس አለ ዲዩ ኔሩ ዲዩ حجز عندهم انت الى كشغرنا يرترا تم تغرينيا ሳሆል ኮነ አፋራ ኮነ ኩናማይ ኮነ ናራስ ክንዴ ፐርሰንት ይው ማ በኤርትራ ዜሮ ገረ ነጥቢ እነዚህም ችግር ኮይና ማይፈልጥኝም እጅት ተትግርኛ ይሁን ረየም ከም በዓል ወዳ አይኖም ከም በዓል ጸገዛብ ንራሻይዳን ሕዳር ብናራ ንዑ ማዕረይና ንዑና በኤርትራይሎም ምን ታቢሞምስ ንሰም ዝማውተሎም ዘሎ በዓለም ዝማውተሎም ዘሎ ማለት ስለዚህ ችግርና ኤርትራ ዘውም ናይ ጸጋም ናይ ትግርኛ ሕብረ ብሔራውነት ወዳራ ጸጋዘይ ሕብረ ብሔራውነት ይልካሲ حتى هاجر عبد العال درجة زبدت بزي ما حابر طلعت كبرتاتي
اب عالم يلن انت دي هاللي بيترا مفتن نحنا مفتني ناي سن حسابات يكون بيبي لغير ما قدخ اب عالم ما يتكبرن مالت نحنا نغبرين نسالينا مالتي نحنا نغبرين تاريخ عينا سألن سرنا معنا هبطري بدي قالني كون زي كيليو كون يا كيليو حجي سب قلقان غيرو عند غيرو سر حاي كيليو سر عند فتين كفريسو تطقطق كون زي كيلي زي كون دي سنه حسب كون تكون كاكال انت سرحه كون سر زي كيليو فشلوا حجي الكوميونست فشلوا مش وانا انت سر حاي قالن اذا سنه حسب فريسو سر حاي قالن نهلنا تاش موي حجي نتسل حساب ابي يسرق تطلو اي كالن مخنياتو انا تنلكلو نحنا كم كل العالم كم تشاينا اليوم كم اسرائيل اليوم كم زم روماويان اليوم جلسي امباير زنبرنا حزبينا نحن قانقنا حنا فيدل لنا حزبينا كل الهاجرات كاتن قانقا زلوون زانتا زلوون تاريخ زلوون منغست يجرن هاجر منغست كون سيو بتم ناي بهر منغست مالك هاجر منغست ناي بهر منغست مالك اذا هاجر زكونو ወይ ብሄር ዝሆነ የም መንግስት ሰሪሖም እቶም ብሄር ዘይኮኑ ከም በዓል ኢትዮጵያ ሱዳን ኬንያ ናይጄሪያ ገለገለዘሎን ሀገራት ጋር መንግስት ከገብራ ይጣላ መንግስት ከብለካ ሁሉ ሁሲ ንጹር አብ ቁጠባ ዘሎ ሀያል ሰራዊት ዘሎ ሀያል ክብርታ ዘሎ ሀያል ሀገር ይፈጠራ ሕጅን ሕና ካብ መፈተንትና ተንኩን ሳይን ኸሊሊና ስለዚህ ፍትሒ ንዘገልገለ ማዕረ ምስ ትበቁለዩ نزقل سي صامو مستخوف لي فتح زبحل مبر فتحي 10 ساعات سرحن 4 ساعات سرحن ما عري جنزب يتخفلو منها عجين هنا كان نساس سمي قرنا معرنا نخصل كفي له نقلقل لك نقلقل فتحي زخونا سبح هذا اللو فتحي مالك نزقل صامو مخفاليا حجز عي اسرازيها نحنا كم حزبي طبعا هنركب انت الناس ابزا هاجر دي اس كندي عمتنا غيرنا كندي عمتنا اغلغلنا ابزا هاجر دي اذا هاجر دي مسوعات اسكاب سان حدن ترايدي ناس ولا سكينمو ان ما اشحات عمتات نزم سان حدن جميروم دو غلا نبلوم زلنا سي منيو نسبا غمبارس من ذات حلو ميريت يتقاليسو من يتنحلو زي اسي كتمل زلوا انت تركز وراني يرون تزخون انت زوسدان يرو قفت وسيد وانت نير زهون وي محمد غاني وسيد واني يرون تزخون سي اسباب مبار متفطروا دو اي متفطروا طريقه حب كسر ابتحاجن كابس انك غيركا نحنا بحساب تقاليسنا نحنا ناي زمنا تقاليسنا دك ابيتي اسباب مبار نايبتاتهم مريت ما ويسم مبر زي نبر مريت كابسو ما يزوت ومريت يلن كم كابسو ما يزنت ومريت يبلنا ابا حقوتاتهم من تقاراريتهم زت الحوا مريت حقاويت للاويت غيرما اذا ما بحقوتاتنا خي زت حلنا خي تاريخ يكونون ابوتاتنا يكونون نذكر تقاليتهم نقلت تقاليتهم محمد جناج نزم هداويان تقررت ابيهم زت الحمام مريت كما يغير زباغم بار طراي حلفنا توسلا وينا زباغم بار طراينا نبل ስለዚህ نحنا ابو حقوتات አሉና እዛ መሬት እዚያ 3000 ዓመት አቂበም ንጽልሕና መሬት አላ እዚም ቱርኪ ንግብፂ መሐመድ ግራጅ ኒ ማህዲ ተቃሊስና ጽልሕና نحنا ትግርኛ አይና ኣብዚ ሀገር ዘምግዝ ባህሉ ህዝቢው ተዋጊም ጸኒሖም እስተሃዲሕና ያይና ስለዚህ ሀገራት መስረታ ሁሉአ نحنا ንብዘለናኮ እቲ ናይ ትግርኛ ክብርታት ቋንቋ ባህልስ ሀገራዊ ይኹንምበር ራሻይዳውና ካብ ኤርትራ ክንሰጎ እንደለኒና وين ساو يوطا ايكونن زلنا اذم ناي هاجر دي لك اخم زم اب جرمن ناي جرمن سرعه كبرات نايتم دچ هاجراو زخونه ወይ ኣብ አንድ እንግሊዝ ናይቶም ብሪቲሽ ናይቶም እንግሊሻውያን ቋንቋን ባህልን ስርዓተ ክብርታት ዝኮነ ወይ ኣብ እስራኤል ወይ ኣብ ጃፓን ወይ ኣብ ቻይና ዝኮነ ኣብ ኤርትራ ንጹር ይኹን እዚ ናይ ትግርኛ ቋንቋን ናይ ትግርኛ ስርዓተ ክብርታትን ሃገራው መንግበሮ እቶም ትግርኛ ቁጠባ ክሰርሑ ይኽእሉ ሰራዊት ክገብሩ ይኽእሉ እዮም በተ ቁጠባን ሰራዊትን ዝፈጠሩዎ ጸጥታን ቁጠባን ዝፈጠሩዋ ሰሆት ተረባሕ ይኸውን ኣፋር ተረባሕ ይኸውን ኩናማ ተረባሕ ኮይኑ ኣብታ ሃገር ይነብር ካልኣይ እዛ ናይ መወዳእታ ክስኹልኩም ግን ኣብ ሃገር ተኸባቢርካ ዘይኮነስ ሓይልካ ኣኽቢርካ የዘኽብረካ ሰብ የለን እንተ ሓይልካ ክትኽብር ከምዚ መን ፍላስፋ መን ዝበሎ ሰላም ተደሊኻስ ንኮይና ዝደልው ኩንዲ ኢልዋ ንሕና እንተ ሓይልና ኢና ሰብ ዘኽብረና እምበር
مسلسل ديمقراطي فتح زي فلت سب وحزبي يفضوك يفكرك انت بالكايو يخبرك مالت يكون ስለዚህ እሰም ትግርኛ زي ተخابركم زي كنكم صحيركم هم تنبو انت حيلنا انت برتينا احنا بزاقرنا افريكا نفت ابرانا ስለዚህ حيلون ስለዚህ ነው ፈعل يوم ስጋት ሄጅነት ፊደል ነጥቋንቋን እቲ ሃይማኖት ዲዩ ነጥገዳማት አጥንሐሞም በት ስለስተፋተው ይኮነን ሰይፎም እንዳቆሮጡ ዘዝመተ እንዳቆሮጡ ይምጥል Thank you Bibi mahalo kata adres nubaba khallkum dargata madrak naskum dakhayna zalla kadmanabkum sgarna ngorat hawat tom mathaf ka tambubut the application download geerkum لعل 8 متحفنا تግሪኛ በخمسة አጋር ተዳሊልኩም አለው ነዛ application download geerkum ተጠቀሙላ ذاتي وازلهم application اب play store كومون اب app store تسرحها ስለዚህ ተጠቀሙላ اب كلن ولا تاشሙላቱኩም ፕላትፎርም ተጠቀሙላ ايوه ابو غير كانهم تفضلوا اللينك الله ومسلمي اسكر ايوههم اوكي ابو زاونا طيب الحزة زاونا طيب نيرترا زسا مع بوليتيكاوي ايديولوجي عينا ينبلا لنا تزعاشة ليبرالي ليبرال انك ليبرال حيث كان كله سامع زغل زمتك بيزن اوكي يا كاميرا عملت الله كاميرا تبغى غير ترى يفتا كاميرا هذا عبدنا تي تاشمو مفيدو ابي ناتي زي تاشمو بايو في دفتي هاي دس اكاونت اتيكم يا زين اوكي يا حديث ابو متى محبة شعات ده ليبرال كبرورية ليبرال موفمنت كبرورية من محبة شعات الشراك ما يبين يرتراز السابع سنة السخونة ذلي وينايلنا يا ذلنا I كون عمرو يا أبتدى درجات سريعهم زلد لهم عبارة صانته حتى زي سلطان عبرة كامت هو مالك بقبيلة بإنذا بحيمان هذا فاني بس هذا فاني
نوح مسافة حتى دي وضغط النايليشن بيلدين ማለት ስለዚህ እዚህ ሊበራሊዝም ቆኒ ሓደ ክብርታት የምኦምታው ጨምሰድከማ አቲ ጂዶ ክርስቲያኒዝም ስናይ ፈደዚ ዲሞክራሲ ናይ ግሪክ ፍልስፍና ዓለም አጣጣትም ናይ ሰለስ ሚክስ ከሆነ ክብርታት አንጻም ማለት አቲ ሓርነት ማዕርነት حولت تدبلات حسبا እዚህ ክብርታት እዚ ሓደ ቫልዩ ንክነጽ የተሳቀ ማለት እዚህ ክብርታት እዚ ተዳኒ ዝሰርሕ ኮይኑ እክትከፍ ይብሉ ጌ ኮሞዲ አይኮነን ሪአስ ለዘናይ ስለዚህ ሊበራሊዝም ፌልድ አይዲዮሎጂ ሆነ በማለት እቲ ሓቅም ታይ ዝኮን ዘሎ ኔሽን ቢልዲንግ ሀገራዊ ህንጸት ዝብል እዚ ከዓ ሓንቲ ሃገር ሓንቲ ክብርታት ክልዋ ከለያ ሰላም ክልዋ ዝብል መሰረታዊ ፍልስፍና ኣብ ይፈጥሩ ወላ ዘር ኤርፓያኑን ኮሜን ሃንሰናኮ ፈረንሳ ናይ ፈረንሳ ክብርታት ሃንሳ ነሽን ቢልዲንግ ነዚ ዲዛይን ሜዲያ አንተ ሲልከው አንተ ጽምቦ ነይሩ እሲዩ ፎሎ ኮነ ብላ ኢፊካን الهدى الله أسمع ترتب قبل ما أقرأ الذي أبتي قداي زلو هولندي أحد كنتات برشة هذا تشرشي هانيتا ونبتنا بروتستانت خلص هذا تشرشي هانيتا فرنسا في كاثوليك سرد جيرا هانيتا تو دحار تناي ناشناليتي دبر هانيتو جرمن كومو هولند كومو عبد إنجليز كومو بمن الرأيون هذا تشرش بمهنات يعني أن تنعطي كفتات سنترد قبل خاني سنة معلوم سلازي أب هذا هاجر هذا كبريت دومينات قوون اللو تحدي كرس هذا كبرتات سعر لالو فرنسا قبل محمش متعمد تعلمي كده قون قوقات يروى لأنه كمان قوون سفر لك عن قوقات يروى زخانة زوبطات هذا نقول فرانسوا بهام كاب جرمان دلته أذكر كفرانكفورت بكا جدود كانوا هذا تأثير هجي هجي تحيفه نا كله تجزأت ناسو بس كانوا هتقومون عزيز تشوفون صاحبين أجلس كبرها زي حاجة زين زيادة ناخذ نعم على شيء هذا كانوا محميله هذا تسمع بيله هجي كل تدين سلسة التاريخهم تعطوني أيضا كمان يجرب كمان يعني وجاءت وليدكما مقتدري نشح السماء نشح البحر مسيح الجود صدق مري ሀገራዊ አገልግሎት ኤርትራ በገለ ጉጅለታት ዝተሐደሰ አቃልቦ ምርካቡ ሕቡ አጀንዳን ፖለቲካዊ ዓላማ ዘሎ ወፍሪ ምዃኑ ሚኒስተር የማነ ገብረ መስቀል አተሐሳሲቡ ሚኒስተር የማነ ገብረ መስቀል ተማሊ ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢታቱ ኣብ ዘስፈሮ ጽሑፍ መሰረት ብምግባር እቲ ዝተሐደሰ አቃልቦ ኣብ ሀገራዊ አገልግሎት ኤርትራ ንሓቀኛ ሓልዮት ሃገር ይኹን ህዝባ ዝዓለመ ዛዕባ ዘይኮነስ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ዝካየድ ዘሎ ቀጻል ኣሉታዊ ነቐፌታ ጸቕጢ አንጻር ኤርትራ ዝግበር ዘመተታት ንምቕናይ ከፖለቲካዊ መሳርሒ ይጥቀምሉ ከም ዘለዎ ኣብሪሁ ንስነ ሞገስ እዞም ነቐፍቲ ዝተሓላለኸ መግለፂ ኣይድልዮን ክብል ዘነፀረ ሚኒስተር የማነ ሓንቲ ሃገር ጸጥታዊ ሓደጋታት እንትኣጋጢምዋ ገዛ ርእሳ ንምክልኻል ትጉምታት ክትወስድ ርዱእ ምዃኑ ገሊጹ ኣስዒቡ ሚኒስተር የማነ ገለ ሃገራት ይኹና ትካላት ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ሕሉፍ በደላት ሸለል ኢለን ዝነበራን ኣብ ጎና ኮይነን ክቃወማውን ዘይከኣላ ሎሚ ብዛዕባ ፖሊሲታት ምክልኻል መንግስቲ ኤርትራ ኣስተምህሮ ክህባ ሞራላዊ ይኹን ሕጋዊ መሰረት ከም ዘይብለን ብንጹር ገሊጹ ሚኒስተር የማነ ብተወሳኺ ኣብ መግለፂኡ ኣህጉራዊ ምትሕግጋት ሕድሕዳዊ ክኸውን ኣለዎ ብምባል እቶም ቅድሚ ሕጂ ንኤርትራ ዘይሕግዙ ዝነበሩ ሎሚ እሙናት መሻርክቲ ኣብ ኔዘርላንድስ ኣለኩም ዶ ኦኬ ሆላንድ बिग सेल लग गई है गाइस बहुत बड़ी अच्छी ऑफर लग गई है अंडर 20 पाउंड में आप